ما بيصير هيك يا ليلى. ما بيصير، لازم تنحفي حالك. خدي اطلعي على الميزان، شوفي وزنك قديش صار. رجع الميزان لمطرحه وما لك علاقة بوزني، هي عم فهمك. ها ها شلون ما لي علاقة؟ أنا اللي إلي علاقة يا روحي. الله منعم علي بالصحة والناس كلها بتحسدني عليها. ما عداي أنا يا روحي، أنا ما بحسدك عليها منوب، بالعكس بحسها يعني انبهط عليكي ورح تفزر لك أواعيكي تفزير. لكن هات لك شي 2000 ليرة لحتى اشتري فستان جديد. ما في شيء بينعز عليكي يا روحي، ال2000 ليرة موجودين، بس مالك ملاحظة إنه كل جمعة عم يختلف وزنك وعم يزداد ازدياد مرعب، وصرتي تخافي من الميزان كأنه بعبع. يعني مو الحق عليك؟ وليش الحق علي بقى؟ لأنه أنت عم تدللني زيادة، والدكتور قال لازم اتأهرم وينهز بدني مشان تنسلع عافيتي سريع وينقص وزني. لا أنا ما بقدر زعلك زعلة صغيرة قد راس الدبوس. وليش بقى؟ لأنه غضبتك مو ضحك لعبة، وهياجك ممكن يروحني معيس بين الرجلين، اسألي مجرب. لا وجعيرك عم يعلى كل ما عم تسمني. وانت مو ضروري تزعلني لدرجة انك تخليني فيها مد ايدي فيها عليه. يا حبيبتي عم تمديها علي لأتفه الأسباب. بقى إذا بدك تهزي بدنك خلي غيري يهز لك إياه، لأن هذا أضمن وأفضل لي يعني. لك يلي بدي افهمه، في حدا مفتح عينك على سمني؟ من طول عمرك ساكت. صحيح ساكت، بس لإمتى؟ طلعت ايدها. يعني أنا لما تجوزتك لفت نظري فيكي قوامك الممشوق وقدك المياس وقامتك الملفوفة. إيه بس يعني ونقري على الخشب اتطورت صحتك تطور سريع مذهل بغضون فترة قصيرة جدا، وصرتي مثل الطود الأشم يعني، وبخاف ينبقلك كرش أنا بغنى عنه، ويمكن ما يلزمني منه بلاقيشه. ياسين. نعم. مالك ملاحظ انك زودتها؟ بلا ملاحظ، الحق بايدك زودتها شوي. انا ما في بالعاده احكي معك هيك، بس شو بدي ساوي يعني؟ خايف من مستقبل صحتك وقامطني قلبي. ها؟ ليكون حاطط عينك على شي وحده نحيفه؟ ها؟ اعوذ بالله، قال حاطط عيني على وحده نحيفه. إيه عندي مرة انا بتفصل ثلاث نحفها. ليش عيني لتطلع لبرا؟ الخير طامرني طمر. عم تتمسخر؟ حاشا وكلا، اعوذ بالله، بس يعني قصدي ساعدك انا. لك مين مفتح عينك على سمني؟ ما بعرف، بس يعني اليوم انت كبرتي بعيني كثير. الله يسلمك يا سيدي. لا مو هذا القصد، يعني عيني عم تورجيني اياكي كبيره، انت كبيره كثير بعيني. قلنا لك الله يسلمك، وبعدين؟ الظاهر ما فهمتيني، ما وصلك المعنى. شلون بدي اقول لك؟ حجمك اليوم وانت قاعده قبالي ورا الطاوله حجم مخيف مرعب، مثل مدير عام قاعد ورا طاولته منفوخ ومقورم وورمان، مدري منفخه من شي اكله، مدري معبق وشك، او المهم ما بعرف، ما بعرف يعني، المهم فيكي شي مخنق. مرتاحة بفستانك يا ترى؟ راخي سحابه؟